عوت قنبت عسرا تجارو بمعاملات شرحن وديتن كم زي يحلهون كم زي قرطومون زرقاء كوناتيو كم زي فلات ما بقى سعود كون بوليتكون قالتنا بقول بات كتشف لا استفردلو مسر سوسانان عرس محدرانان نمجون نصاف معرنا تنفتحن منقاسن كوتاس أبن قدعنا تتعين زنبرة عن كيل بارنت كابسرور بمنقال نخلو بمعارضة قلقل ديمقراطية وسرعات نمتكال زعل مينيرو ذيك نعون فتحاون حتوز مسرة عدكاون بوليتكون قالتنا نخلهم أبب معرفو زقاتمونا البيزي يقولهم فتنت مدرخاتن مع بلاوي تتصابوتاتن سجيرو كعوت زخالة ما بقاس علامة قالسنا فتحاون كنوعن سلزنبره ترايزي كونس مريح ودبنا هوحات بزنة صروت خكلين نايك قالس استراتيجين سلتن بو مسرات بستهانة بوليتيكا وبقعات ملا حزب تግራይን ሰራዊትና ድማ ነተስተነ صرت خكلين نايك قالس استراتيجين سلتن نخيسهم بمحاز بزكايدو زيد ساعات تقادلون كمه زيبل وياناي صنعاتن نتبرئ حيالاتن كي ترفز حجز نبره جزيفو تدراو ميزان كيريو كعوت كيرو سلز هون خاعة مشتر عوتنا اتقالسي أب فتحاون كنوعن حتى استمسرته مخوانو كم زل خوينو بود بناس تحنتزا نعلمو كنتات باقبابو استرد تخكلنيا نايقالس استراتيجي سلتن ابزن نايقالس استراتيجي ما ملا حزب تግራይ كعسل زخل بقوع بوليتيكا وسرحات سلز تفصمن ملا حزبنان تقدلاينان بزرئ وجግንነትን ጽንዓትንዩ أبزز حالفة قربا عامتاتون صلاتي نايرحون قربان حقستي أختيتهم بحيال قالسن مسواتن استوقنات صفنايو مسل عرسو ساننان عرس محدرانان نمقبات طرح زي كوناس هزبي كم هزبي نايمصنات وطنحانصيصوم زخالو كل فصيموم يوم انتوانا حزب تግራይ كم هزبي أب قون منغستن ودبون كوينو أب حلف قالسنا زي معابلنايو بلوصات كبرتات قالسنا عاتعيتو بمحاز ناتي أي خلوان دقيم ويانن حزب تግራይ تداخموم يوم تباهيلو كساب مقواج تبصحلو تهديدن عزران بتأمراتاوي جግንነትን كمه زيبل صنعاتن قطيمون كابستاوجلو ملو طفات كوتصخ إليو مبل 35 عامت بعال عوت قنبت عسران تنذكر كم هزبي زحالفنايو تاريخن حلف تمكروتاتنا مسلوي كونتاتنا زامبيدنا كنذكرون زي نصفت مرتي كنقسملون يقبا سلازي حلف ناي قالسي غعزنا كم زرغاغصو حزب تግራይ أب فتحاون حقኛን متكلو صنعو نخلهم معابلات تصابون فتنت مدرخاتن مكيتو مእንተልውኑን ቀጻልነቱን ማለያ ዘይብሎ ሙዲታትን ብድሆታትን እናሰገረ ህልውኑ ሰብአውን ዲሞክራሲያውን መሰሉን እናረጋገጸን እምቢን መልኪሉ ካብ መቆሕ ባርነት እናሰገረ ዝመጸን ዘሎን ተባዓዝቢው እንተኾነ ሕዝውን ፖለቲካዊ ቃልስና ገና ይተዛዘመን ማእኸላይ መንግስቲ ዝኣቶ ቃል ኪዳን አፍሪሱ ብኹናት ክሰልጦ ዘይከኣለ ህዝቢ ከም ህዝብ ናይ ምጥፋ ፕሮጀክት በዝሑል ኩናት ክፍጽሞ ክንቀሳቀስ ጸኒሑነሎን حق منغستا وسنا يتخبرن حزبنا حزون بسلاحتا كاب مصنات يتغلاغلن سلازي حزون حتونا انتو حدا بمسرت تحق منغستي استرغاغص غزاتو حدنتنا كرغاغص وررتي كاب غزاتنا كوصو زيغبانا كحساك وهابنان تحتاتنت كرغاغصنيو እዚ መሰረታዊ ሕቶና በአግባቡ ክሳብ ዝምለስ ፖለቲካዊ ቃልስና ዝያዳ ተጠናሂሩ ከም ዝቀጽል እናረጋገጽኩ መላእ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ውሽጥን ወጻእን በአውሮ ድማ መንእሰይ ትግራይ ከምቲ ትማሊ ብልዑል ስምረትን ሓያል ብሔራዊ ውህደትን ነቲ ዘይስገር ዝመስል ዝነበረ ዝተጠናነገን ኣዝዩ ጽንኩርን መድረኽ ዝሰገርናዮ ሕዝውን ምሽጥር ዓወትና ዝኾኑ ክብርታት ቃልስና ዓቂብናን ንህልው መድረኻዊ ጠለባት ዝምጥን ፖለቲካዊ ንቕሓትን ድልውነትን ዓጢቕና ኣብ ጎኒ መንግስትና ሰራዊትና ንውድብ ህወሓትን ከማይን ጸባን ረቢብና ፖለቲካዊ ቃልስና ተጠናሂሩ ክቅጽል ይጽውዕ ኣብ መወዳእታ ብምኽንያት መበል 35 ዓመት ዝኽሪ በት ዕስራ ንሙሉእ ህዝቢ ትግራይ ንጅግና ሰራዊትናን መሓዙት ቃልስናን እንኳ ዓብጽሐና ክብል ፈቱ ልዑል ሞሳ ነቲ ኩሉ ዝከኣሎ ተባዕ ህዝቢ ትግራይ ክብርን መጎስን ንጀጋኑ ስዋኣትና ዶክተር ደብረጽዮን ገብረሚካኤል ፕሬዚዳንት ብሔራዊ ክልላዊ መንግስቲ ትግራይ